في الفيديو الاولى ديال هاد لا سيري جبت لكم 5 ديال المواقع مفيده، وكيف العاده جبت لكم 5 ديال لي سيت جداد اللي غادي يعجبوكم. ليتس جو. واحد من الاحلام ديال اي تلميذ هو ما يبقاش يكتب بايديه. لو سيت dictation.io غادي يحقق لنا هذا الحلم. غادي يعطيكم الامكانيه غير بالصوت ديالكم نتوما تمليو والسيت كيكتب. هذه هي الميزه الاولى والاساسيه ديال هذا لو سيت. اولا كتوركوا على لانش ديكتيشن، كتجيكم اون انترفاس بحال هذه سهله في الاستعمال. الحاجه اللي زوينه هي كاينين كاع اللغات اللي ممكن تخيلوا. العربيه باللهجه ديال بزاف ديال الدول العربيه، كاينه الانجليزيه، الفرنسيه، الالمانيه، الاسبانيه، الكوريه، اليابانيه الى اخره. خاصكم غير تكونوا عارفين اش بغيتوا تكتبوا. باش تبداو الاملاء ديالكم كتوركوا على ستارت. فواسي ان تيست. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب. كل اسبوع انشر فيديوهات على افضل النصائح والمواقع الالكترونيه والبرامج والتطبيقات. عندكم دي بارامتر اللي تقدروا تحكموا بهم باش تقادوا النص منين تساليو من الاملاء. لي زوت سافونتاج اللي كاينين هما من مورا ما تساليو لا ديكتاسيون ديال التكست ديالكم تقدروا ديروا كوبيي للتكست ولا سيف ولا تصيفطوه باغ ميل ولا تامبريميوه من السيت ديريكتومون. كيف ديما السيت تقدروا تخدموا به فابور، وعن تجربه كيخدم في البيسي وحتى في لي سمارت فون. لا سيكوريتي ديال البيسي ديالنا شي حاجه اللي مهمه، داكشي علاش انستاليو ان انتي فيروس وكنساوه. مي بعض المرات كيجينا الشك في شي لوجيسيال ولا سيت واخا لونتي فيروس نا با رياجي. اش بان لكم توليو تسكانيو اي فيشي ولا اي سيت بكثر من 40 انتي فيروس في خطره واحده. لو سيت virustotal.com هو ان سيت غراتوي اللي كيعطينا لا بوسيبيليتي باش نديرو سكان لاي فيشي عندنا في البيسي ولا اي سيت بغينا ندخلو ليه مي شاكين فيه. تري سامبل ا يوتيليزي. كنوركو على choose file si c'est pour scanner un fichier عندنا في البيسي. سينو كنديرو كوبي كولي لو لين ديال ان سيت، وهنا غادي نديرو التيست بلو سيت dictation.io. كنشوفوا هنا لو ريزولتا ديتايي ديال بليزيور انتي فيروس اللي معروفين بلور باز دو دوني بحال لونتي فيروس افيرا، ازيت، كاسبرسكي اكسيتيرا. وهنا كنشوفوا حتى لي ديتاي ديال لو سيت كونسيرني. اي بويسكو فيروس توتال سي ان سيت، معناتها تقدروا ديروا هاد العمليه حتى sur votre smartphone. Puisque كثروا بزاف les sites de téléchargement, on a toujours peur de tomber sur un site ou un logiciel qui fait un virus. Filehypo.com, c'est un site de téléchargement فيه deux garanties. Garantie الاولى كيضمن لينا كاع لي لوجيسيال اللي فابور وفي اي مجال، والضمانه الثانيه هي كاع لي لوجيسيال 100% sans virus. كل دقيقه السيت تيقلب على لي ميزاجور جداد، وهادشي كامل فابور بلا انسكريبسيون. غير كتدخلوا للسيت وكتختاروا اللوجيسيال اللي خاصكم وكتانستاليوه. فايل ايبو فيه لي لوجيسيال بور ويندوز اي ماك. بغيتي تامبريمي شي تكست من شي سيت، المشكل هو السيت كي تانتيريس فيه بزاف ديال لي ليان اي لي بوب، وانت من هذاك السيت بغيتي غير التكست. الحل هو print friendly. Sur le site printfriendly.com غادي تلقى une case vide pour mettre le lien du site اللي بغيتي تاخد منه التكست، ومن بعد كتورك على preview. لو سيت غادي يدير ان سكان وغادي يمسح كاع داكشي اللي ما عندك به غرض بحال لي بوب، لي ليان اكسيتيرا. من بعد ما كيدير لو سيت داك لو سكان غادي تقدر تيليشارجي التكست اون PDF ولا تامبريميه ديريكتومون من لو سيت. printfriendly.com c'est un site gratuit et en plus تقدروا تانستاليو اون اكستنسيون في النافيغاتور ديالكم باش تقدروا ديروا هاد العمليه ديريكتومون من اي سيت. combien-coûte.net هاد السيت كيعطينا لو بري ديال اي حاجه في اي بلاد وفي اي مدينه اختاريتي. كنتي مثلا مسافر وبغيتي تعرف شحال خاص دي معاك ديال الفلوس، ولا غادي تعيش في شي بلد وبغيتي تعرف الاثمنه ديال داكشي لي اسونسيال بحال الترونسبور، ليسونس، لاليمونطاسيون، السكن، لوطيل، وحتى الاثمنه ديال لو، الالكتريسيتي،
l'abonnement téléphonique, salle de sport, cinéma, etc. Le site combien coûte مقسم على حساب les catégories et les services. ولا بغيتي تقدر تختار البلد والمدينة كي تانتيريس وتلقى عليها كاع المعلومات اللي بغيتي تعرف. هنا غنديرو التيست بكازابلانكا باش نشوفوا واش الأثمنة قريبة للواقع ولا لا. وبهذه المعلومه كنوصلوا لا فان ديال لا فيديو. شكرا على المشاهده. كاع لي ليان دي السيت غتلقاوهم في لا ديسكريبسيون. ديروا جيم وبارطاج لا فيديو الا استفدتوا منها، واللي مازال ما تابوناش هذه هي الفرصه. وقولوا لي في لي كومونتير الا بغيتوني اميليوري شي حاجه في لي بروشين فيديو. كان معكم عبدل في اصواتك. تهلاو.